السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. يا أيها الذين كتب عليكم الصيام. الله ابتداء موفق ما شاء الله. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله ما شاء الله. الله أكبر. أياما معدودات. الله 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 ما شاء الله. الله عليك. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة. الله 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 أكبر ما شاء الله. أو على سفر فعدة من أيام أخر. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. الله عليك. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب. الله ما شاء الله. الله أكبر. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. أياما معدودات. ما شاء الله. اللهم زد فزد. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الله أحسنت يا شيخ. الرخصة ضرورية ما شاء الله.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. الله ما شاء الله. فمن تطوع خيرا فهو خير له. ما شاء الله. الله عليك، بارك الله فيك. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر، ما شاء الله. الله أكبر. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. ما شاء الله. الله أكبر. آمين. وبينات من الهدى والفرقان. الله ما شاء الله، بارك الله فيك. فمن شهد منكم الشهر فليصم. اللهم اجعلنا منهم، آمين. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الله ما شاء الله. الله أكبر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. لا ريب فيه. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله. اللهم اجعلنا من الشاكرين. الله أكبر. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. ما شاء الله، سبحان الله العظيم. أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ما شاء الله. الله عليك شيخ يحيى. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله
أحسنت يا شيخ. اللهم زد فزد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. الله ما شاء الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. الله أكبر ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. اللهم بارك لي في عمرك. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. الله لا ندري مع القارعة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الله عليك. الله أكبر. استعليك. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. الله. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. صدق الله العظيم. أحسنت جزاك الله.